على ما قال الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر فأعز أجرهم أفضل مما خاف عز جار أجل خير الله غير اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي شر نفس الشيطان المريض من شر كل جبار مريض إن تولوا فقل حسبي يا الله عليه توكلت ورب العرش العظيم إنه يحيي الذي نفسه والصالحين